السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير دايما يا رب. الشاشتين السامسونج ال AU 8000 وال AU 9000 هم احدث وافضل موديلين من شاشات سامسونج من الفئة الاقتصادية لسنة 2021، وبيجوا بنفس الشكل او التصميم الجديد اللي سامسونج اطلقت عليه اسم اير سليم، لان تخانة الشاشة فيه ارفع مرتين من تصميم السنة اللي فاتت، وبقت تخانته 2 سم ونص بدل 6 سم، وده طبعا بيدي الشاشة شكل انيق اكتر من قبل كده. بالاضافه لانه تصميم بيزل ليس او بدون حواف من 3 جوانب زي السنه اللي فاتت، بس الجديد السنه دي ان هم غيروا المكان بتاع لوجو سامسونج واتنقل من نص الشاشه لاقصى يمين الشاشه، وده برضو علشان ما يكونش فيه اي حاجه في التصميم ممكن ان هي تضايق عينك، ولمزيد من تجربه مشاهده افضل. لكن الاختلاف الجوهري اللي هتشوفه بين موديل ال AU 8000 وال AU 9000 على مستوى التصميم الخارجي بيكون في ستاند او حامل الشاشه اللي بيبقى في ال AU 8000 عباره عن رجول مستقيمه ورفيعه جدا يمين وشمال الشاشه، وفيهم اوبشن انك تثبتهم بطريقتين، يا قريبين من بعض يا بعاد عن بعض، والاوبشن ده تستفيد منه في حاله ان يكون عندك ترابيزه التلفزيون عرضها اقل شويه من عرض الشاشه. لكن ال AU 9000 بيكون الستاند بتاعها ثابت في وسط الشاشه وما فيهوش الاوبشن دوت. ولو بصيت على ظهر الشاشتين هتلاقيهم برضو زي بعض تقريبا، باستثناء مكان تثبيت رجول الستاند، والشاشتين فيهم زي مجرى او حفر علشان تمشي فيه الكابلات، مع مشبكين او كليبسين لتثبيت الكابلات في الرجول بتاعه ال AU 8000، وزي حفر او مجرى في رجول ال AU 9000 علشان تبقى الكابلات منظمة أكتر. بالإضافة طبعا لأن التصميم الجديد الإير سليم بيخلي الشاشتين متوافقين مع حامل الحائط الرفيع السليم ماونت، اللي بيخلي المسافة ما بين الشاشة والحيطة أقل من سنتي، وبالتالي بيديلها شكل أشيك وهي متعلقة على الحائط. طبعا لسه في مجموعة من الاختلافات ما بين موديل ال AU 8000 وال AU 9000 هقولك عليها، بس دلوقتي يا ريت تدوس لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناة وما تفوتكش أي فيديوهات جديدة. ولو بتتفرج على الفيديو من على الفيسبوك فياريت من فضلك ما تنساش تعمل فولو لصفحة الفيسبوك. وهبتدي بالمقاسات المتوفرة من الشاشتين، وموديل ال AU 9000 لسه مش متوفر في مصر وقت تصوير الفيديو، ولكن حسب موقع سامسونج مصر هيكون موجود منه مقاسين فقط، وهما ال 55 وال 65 بوصة، ولكن الشاشة موجودة بالفعل في السعودية بمقاسات 55 و65 و 75 بوصة، وفي الإمارات بمقاسات من ال 43 بوصة لحد ال 75 بوصة، لكن مش بينزل منها 85 بوصة. أما موديل ال AU 8000 فمتوفر في مصر والسعودية بمقاسات من ال 50 لل 85 بوصة، بالإضافة لمقاس ال 43 بوصة اللي بينزل في بعض الدول زي الإمارات. والشاشتين سعرهم قريب من بعض، يعني بيكون حوالي 4000 ل 4200 ريال سعودي المقاس ال 65 بوصة، يعني تقريبا 1000 دولار أو 13500 جنيه مصري، وتقدر إنك تشوف آخر الأسعار من الروابط اللي هسيبها لك في صندوق وصف الفيديو. اما بالنسبه لموديل ال AU 8000 فانا اتكلمت عنه في اكتر من فيديو قبل كده، وعن الاختلافات ما بينه وما بين موديل السنه اللي فاتت ال TU 8000، وهسيب لك الروابط بتاعه الفيديوهات دي في اول تعليق علشان تركيزي في الفيديو ده هيكون اكتر على ال AU 9000. بالنسبه لجوده الصوره والمعالج او بروسيسور الشاشتين، فال AU 8000 وال AU 9000 بيستخدموا الاضاءه الخلفيه من الحواف او الإدجلت، بالإضافة لنفس معالج السنة اللي فاتت الكريستال بروسيسور 4K الموجود في الشاشات زي ال TU 8000 وال TU 7000. وعلى الرغم من ان الشاشتين بنفس المعالج وبيدعموا تكنولوجي الدايناميك كريستال كولر اللي بتدعم تدرج لوني لحد مليار لون، الا ان مؤشر جودة الصورة الخاص بسامسونج في ال AU 8000 هو PQI 2200، وفي ال AU 9000 هو PQI 2800، لان الالوان مركزة اكتر واذهب بشكل بسيط في ال AU 9000 عن ال AU 8000، بالإضافة لأن البيك برايتنس أو أقصى شدة لسطوع الإضاءة أعلى برضو بشكل بسيط في ال AU 9000. والشاشتين VA بانل، فدرجات الأسود فيهم عميقة وتفاصيل الصورة واضحة، وبيدولك تجربة مشاهدة أفضل في الغرف المظلمة عن الشاشات ال IPS بانل، لكن كعادة الشاشات ال VA بانل عموما بتلاقي الألوان بهتت شوية بشكل بسيط من زوايا الرؤية الواسعة أو الحادة، ولذلك الشاشات دي بيفضل القعدة قدامها بشكل مباشر. يعني لو الغرفة عندك مثلا زي عندي مقاسها 3 في 4 متر وانت حاطط فيها شاشة 55 بوصة، فانت كده في الغالب بتكون دايما قاعد في وش الشاشة. لكن لو ريسبشن كبير شوية 5 أو 6 متر مثلا، ففي الحالة دي ممكن موضوع زوايا الرؤية ده يفرق معاك وتبتدي تفكر انك تجيب شاشة IPS بانل. وكمان في نقطة مهمة بين الاختلافات بين الشاشات ال IPS بانل وال VA بانل، وهي ان طبقة الحماية اللي بتكون على البانل ال IPS بتكون اقوى شوية من الطبقة بتاعة الحماية اللي بتكون على البانل ال VA. والموضوع ده تستفيد منه قوي لو انت عندك اطفال صغيره في البيت، لانك كتير بتلاقي انك مثلا بتلاقي الطفل الصغير قام ماسك الريموت كنترول بتاع الشاشه وحاتفه على الشاشه. فطبعا الشاشات الاي بي اس بانل طبقه الحمايه بتاعتها عشان بتبقى اقوى شويه، فممكن ان هي تستحمل خبطه بسيطه زي كده. لكن الشاشات الفي بانل طبقه الحمايه بتاعتها بتبقى ضعيفه شويه، فممكن بسهوله جدا انها تتكسر من خبطه زي كده.
ولذلك لو انت عندك اطفال صغيره في البيت فانصحك انك تجيب شاشه البانل بتاعتها IPS بانل مش VA بانل. وطبعا الشاشتين بيدعموا ال HDR10 وال HDR10 بلس، لكن ما زالت شاشات سامسونج لا تدعم الدولبي فيجن. اما بالنسبه لنظام التشغيل فالشاشتين ال AU 8000 وال AU 9000 بنظام تشغيل تايزن اصدار 6، وهو احدث اصدار من نظام تشغيل تايزن. يعني مفيش شاشه سامسونج اندرويد، لان في ناس كتير بتتلخبط في الموضوع ده وبيفتكروا ان في شاشات سامسونج بنظام تشغيل اندرويد. فمفيش شاشه سامسونج اندرويد، شاشات سامسونج بتشتغل بنظام تشغيل تايزن. ولو شفت على الفيسبوك او على اي مكان من المنصات دي حد بيبيع شاشات سامسونج بنظام تشغيل اندرويد، فاعرف على طول ان هي شاشه مضروبه ومش اصليه. والاصدار الجديد من تايزن 6 اداؤه مع الشاشتين افضل بشكل عام من السنه اللي فاتت في سرعه التنقل ما بين القنوات والتطبيقات المختلفه على الشاشه، والشاشتين بيدعموا الاير بلاي 2 علشان الناس اللي معاها تليفونات ايفون. لكن الاختلافات الجوهريه ما بين الايو 8000 والايو 9000 على مستوى نظام التشغيل هتلاقيه في بعض المميزات الزياده الموجوده في الايو 9000، زي مثلا خاصيه المالتي فيو اللي بتدي لك امكانيه انك تشوف اكتر من شاشه مع بعض في نفس الوقت من مصادر مختلفه، زي انك تفتح التلفزيون والتليفون مع بعض في نفس الوقت مثلا. والخاصيه دي هتلاقي ليها زرار مخصوص في الريموت كنترول، يعني لو قارنت ريموت التلفزيونين ببعض مش هتلاقي زرار المالتي فيو ده في الايو 8000. بالاضافه للمالتي فيو فالايو 9000 هتلاقي فيها كمان تطبيق سمارت ثينجز على الشاشه، اللي بتقدر من خلاله انك تتحكم في اي جهاز متوصل بالواي فاي في البيت زي التكييف او الثلاجه مثلا. والتطبيق ده برضو مش موجود في الايو 8000. كمان في دول الاتحاد الاوروبي الايو 9000 بتزيد على ال 8000 في الاوامر الصوتيه المعتمده على جوجل اسيستنت وامازون اليكسا مع مساعد سامسونج بيكسبي، يعني بيكون فيها 3 مساعدين صوتيين. لكن في الدول العربيه الشاشتين بينزلوا ببيكسبي بس، اللي مازال عيبه في رايي انه لا يدعم الاوامر الصوتيه باللغه العربيه. كمان من الاختلافات الجوهريه ما بين الشاشتين اللي هتكون مهمه اكتر للجيمرز والناس اللي جايبه الشاشه دي للجيمز، هو ان الايو 9000 بتدعم الفي ار ار والفري سينك بالاضافه للاوتو لو لاتنسي مود، لكن الايو 8000 بتدعم الاوتو لو لاتنسي مود بس ومفيش في ار ار او فري سينك. ويمكن دي الشاشه الوحيده اللي من الفئه الاقتصاديه او من الفئه السعريه دي وبتدعم الفري سينك. ولو مش عارف معنى المصطلحات دي تقدر انك تشوف فيديو افضل شاشات لبلاي ستيشن 5 من الفئه الاقتصاديه، هتلاقي فيه شرح المصطلحات دي بالتفصيل. كمان الايو 9000 فيها خاصيه الجيم بار اللي بتلاقي فيه كل المعلومات الخاصه باللعب اللي كانت صعب الوصول ليها قبل كده، زي عدد الفريمات الثانيه او انك تفتح وتقفل الفي ار ار او الفري سينك وغيرها من المعلومات المهمة. بالإضافة لأن هي بتدعم خاصية السوبر ألترا وايد جيم فيو اللي بيديلك مساحة أكبر من شاشة اللعب لو أنت موصل الشاشة على البي سي، وطبعا لازم اللعبة نفسها اللي بتلعبها يكون فيها الأوبشن ده. أما بالنسبة لتعامل الشاشتين مع الحركة أو الموشن هاندلنج فالشاشتين بمعدل تحديث أو ريفريش ريت 60 هرتز، وبيدعموا تكنولوجي الأوتو موشن بلس اللي بتساعد على إن حركة الصورة تكون أنعم والأجسام المتحركة بسرعة على الشاشة تكون أوضح وأنقى، لانها بتستخدم البراك فريم انسيرشن والموشن انتربوليشن علشان ما يبقاش فيه اي ضبابيه في الاجسام المتحركه بسرعه على الشاشه زي ماتشات الكوره وبرامج سباقات السيارات والكومبيتيتيف جيمز. ولو مش عارف معنى الموشن انتربوليشن والبلاك فريم انسيرشن فاتكلمت عنهم برضو بشكل مفصل اكتر في فيديو معنى معدل تحديث الشاشه. ولو بتفكر تستخدم الشاشتين دول مع بلاي ستيشن 5 والاكس بوكس سيريس اكس فاكيد هيكونوا حل مناسب اكتر للميزانيه، لان سعرهم ارخص من الشاشات ال 120 هرتز. لكن طبعا هتلعب عليهم بدقة 4K بسرعة 60 فريم في الثانية بس، لأنهم زي ما قلت شاشات 60 هرتز ومدخل HDMI 2 مش 2.1. أما بالنسبة للكونكتيفيتي أو مداخل ومخارج الوصلات فالشاشتين زي بعض، فيهم مدخلين USB ومدخل كابل لان ومدخلين HDMI 2، فيهم مدخل EARC وهو المدخل الثاني، وبعدين مدخل الأوديو فيديو، وفي دول الاتحاد الأوروبي بتنزل بدون المدخل بتاع الأوديو فيديو. وبعد كده في مدخل التلفزيون الأرضي الديجيتال أو الريسيفر الداخلي ومدخل التلفزيون الأرضي الأنالوج، وفي ظهر الشاشة مخرج الصوت الأوبتيكال ومدخل ال HDMI الثالث. بالإضافة لأن الشاشتين بيدعموا واي فاي إصدار 5 وبلوتوث إصدار 5.2 اللي بيضمن لك نقل أسرع للبيانات ومزامنة أحسن للصوت مع الصورة مع السماعات المتوصلة بالبلوتوث. أما على مستوى جودة الصوت فالشاشتين زي بعض في إنهم سماعات 20 واط 2 قناة بقوة 10 واط لكل قناة، فمفيش فرق في قوة السماعات، لكن الفرق الجوهري بينهم في جودة الصوت هو إن الموديل بتاع ال AU 9000 فيه خاصية ال OTS Lite اختصارا ل Object Tracking Sound اللي بتستخدم الذكاء الصناعي في إنه يعمل لك صوت مجسم أو صوت 3D مشابه لتقنية الدولبي أتموس. لكن في رأيي الشخصي ان هي حاجة مش مهمة قوي لان تأثيرها مش هيكون كبير، بالاخص ان الشاشتين سماعاتهم 2 قناة زي بعض ولا يدعموا الدولبي اتموس. يعني الشاشتين نفسهم سماعاتهم لا يدعموا الدولبي اتموس، لكن تقدر توصل عليهم ساوند بار بيدعم الدولبي اتموس، وده بسبب ان الشاشتين فيهم مدخل HDMI ERC زي ما قلت من شوية، فتقدر انك تنقل اشارات الصوت الدولبي اتموس سواء من منصات الاستريمينج او من اي جهاز متوصل بالشاشة الى الساوند بار. ويمكن في رأيي ان موديل السنة اللي فاتت زي تيو 8000 صوت سماعات الشاشة نفسه كان احسن، والسبب في كده هو انهم لما خلوا الشاشة رفيعة قوي عن السنة اللي فاتت
فالرفع ده كان ليه تأثير على المكان بتاع السماعات، وبالتالي السماعات هنا أصغر شوية وصوتها أرفع شوية، ولذلك الأفضل إنك تشتري معاها ساوند بار علشان تعيش تجربة مشاهدة أحسن. فبشكل عام لو أنت بتقارن ما بين الشاشتين دول فال AU 9000 هتكون أفضل، بالأخص لو كنت هتجيب الشاشة دي للجيمز، سواء هتوصلها على البي سي أو على البلاي ستيشن أو على إكس بوكس. لكن لو استخدامك هيكون موجه أكتر لمشاهدة الأفلام والبرامج فالاختلافات بينهم مش كبيرة قوي، وممكن إنك توفر فلوسك وتجيب ال AU 8000 إلا إذا كنت مهتم بالمميزات اللي زي مالتي فيو، تطبيق سمارت ثينجز، والأوبجكت تراكنج ساوند. ودلوقتي تقدر انك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك، وفي النهاية يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.